مساء الخير لجميع المتابعين. هذا الأسبوع مليء جدا بقرارات البنوك المركزية. في هذا الفيديو سنستعرض السيناريوهات المتوقعة أمام بنك إنجلترا المركزي، حيث تترقب أسواق العملات صدور قرارات بنك إنجلترا والتي سيكون لها تأثير قوي على تحركات الاسترليني أمام العملات الأخرى، وخاصة في ظل الضغوط التي يواجهها بنك إنجلترا لتشديد السياسة النقدية بسبب التضخم المرتفع. رغم أن ذلك قد يلحق أضرارا قوية بأداء الاقتصاد البريطاني، وفيما يلي نظرة على السيناريوهات المتوقعة لقرارات البنك. السيناريوهات المحتملة لقرارات بنك إنجلترا: السيناريو الأول ويتمثل في قيام البنك برفع معدلات الفائدة بنحو 75 نقطة أساس خلال هذا الاجتماع، تزامنا مع ارتفاع التضخم البريطاني بقوة، وهذا سيدفع أسواق العملات لتتابع باهتمام شديد ملخص وتقرير السياسة النقدية الصادر عن بنك إنجلترا، بالإضافة لمتابعة تصريحات محافظ البنك للمحاولة للحصول على أي تلميحات حول مستقبل السياسة النقدية، وإذا تضمنت أي إشارات حول استمرار تشديد السياسة النقدية فسيكون لهذا السيناريو تأثير إيجابي على تحركات الاسترليني مقابل سلة من العملات. بينما السيناريو الثاني وقد يتمثل في اتجاه البنك برفع معدلات الفائدة ولكن بنحو 50 نقطة أساس فقط، تزامنا مع تعزز المخاوف حيال ركود الاقتصاد البريطاني، وخاصة بعد سلبية بيانات النمو الاقتصادي البريطاني بقوة خلال أغسطس الماضي. هذا السيناريو قد يكون له انعكاسات سلبية قوية على أداء الاسترليني أمام سلة من العملات الأخرى. نظرة على الأوضاع الاقتصادية داخل بريطانيا: خلال الفترة الماضية صدرت العديد من البيانات الاقتصادية والتي تكشف النقاب عن أداء الاقتصاد البريطاني، وخاصة بيانات التضخم والتي أظهرت ارتفاعا قويا للغاية من شأنها أن يزيد الضغط على بنك إنجلترا نحو رفع معدلات الفائدة مجددا للشهر السابع على التوالي. أظهرت بيانات مكتب الإحصاء البريطاني بأن مستويات التضخم السنوي قد سجل ارتفاعا ببريطانيا ما يقارب 10.1% بنهاية شهر سبتمبر الماضي، بأعلى من توقعات الأسواق والتي أشارت إلى تسجيل 10%، كما أنه أعلى من القراءة السابقة والتي سجلت نحو 9.9 بنهاية أغسطس الماضي، وهو ما يشير إلى معاودة التضخم ارتفاعاته مجددا. بالإضافة إلى ذلك شهدت بيانات النمو الاقتصادي البريطاني أداء سلبيا للغاية خلال الشهر الماضي، حيث سجل مؤشر الناتج الإجمالي المحلي انكماشا بنسبة 0.3%. من جانب آخر صدرت العديد من تصريحات أعضاء المركزي والتي تدعم استمرار بنك إنجلترا في رفع الفائدة وتشديد السياسة النقدية بقوة خلال هذا الاجتماع. كانت هذه هي السيناريوهات المقترحة أمام بنك إنجلترا المركزي. نشكركم على حسن وطيب المتابعة. كنت معكم أنا وسام المصري من قسم الأخبار لمجموعة سليم لخدمات المتداولين.